السلام عليكم ورحمة الله. وصفتنا لليوم طلبتوها مني كثير، واليوم إن شاء الله بوضحها بالتفصيل. البروستد المقرمش أو الدجاج المقلي المقرمش بطريقة مفصلة ومرة طعمه حلو، والأهم بوضح الطريقة يلي تخلي البروستد مستوي تماما وما يتشرب الزيت. طبعا أنا هنا قدمت البروستد مع صوصات الثومية الرهيبة. إن شاء الله في اليومين القادمين برفع الطريقة بالتفصيل. ولعمل البروستد أولا بنبدأ بتقطيع الدجاج. معي هنا دجاجة وزن 1100 جرام، ممكن تستخدموا من 1000 جرام إلى 1300 جرام كحد أقصى حتى يستوي الدجاج معاكم بشكل كامل. بنقطع الدجاج من المنتصف عشان نفصل الفخذ عن الصدر، وبعدين بنبدأ بتقطيع جزء الفخذ. بنفصل كل رجل لوحدها، وبعدين بنقطع من مفصل كل رجل حتى نحصل على قطعتين، وكذا أكون حصلت من جزء الفخذ على 4 قطع. وبنشيل أيضا الزوائد من الجلد يلي بالفخذ. وبعدين بنقطع جزء الصدر. أولا بنفصل كل جناح مع شوية من الصدر، وبعدين بنشيل عظمة الصدر وبنقطع الصدر إلى 3 قطع. وبعد ما قطعت الدجاج إلى 9 قطع بغسلهم تمام، وأضفت على ال9 القطع قطعتين من الفخذ كانوا في الثلاجة. وبعد ما غسلت قطع الدجاج بسوي خطوة تنقيع الدجاج، طبعا مهمة جدا لطراوة الدجاج وكمان عشان تروح زفرة الدجاج تماما. هنا بعصر ليمونة كاملة على قطع الدجاج، وبعدين بنحط ليمونة مقطعة شرائح وعود قرفة وزنجبيل مبشور وليمون أسود مثقوب حتى نحصل على نكهة الليمون. وبعدين بنحط نصف كوب خل وملعقة صغيرة سكر. طبعا إضافة السكر بيخلي الدجاج طري، واثنين ملاعق كبيرة ملح. وبعدين بنغمر الدجاج بالماء وبنخلط تمام، وبنخلي الدجاج يتنقع في محلول التنقيع لمدة ساعة كاملة. وبعد مرور ساعة كاملة ومثل ما تلاحظوا صارت قطع الدجاج بيضاء ونظيفة تماما. بنشيلها من ماء التنقيع وبنحطها على المصفاة. وبعدين بنحط قطع الدجاج في وعاء وبنحط عليهم مكونات التتبيلة. ولتتبيلة الدجاج بنحط نصف كوب ماء بارد وثلاثة فص ثوم مفروم وملعقة صغيرة زنجبيل مفروم. وبعدين بنضيف البهارات التالية: نصف ملعقة صغيرة شطة حارة، وإذا ما تحبوا الحار لا تحطوا الشطة الحارة، وملعقة صغيرة ثوم بودرة، وربع ملعقة صغيرة كركم، وملعقة صغيرة ملح، وملعقة كبيرة بابريكا. بنحط البهارات على قطع الدجاج، وبعدين بحط مكون بيعطي طعم مرة حلو للبروستد: ملعقة كبيرة صلصة سمطرة حارة، بيفرق جدا بالطعم. وبعدين بنفرك الدجاج بالتتبيلة تمام، وبنحط الدجاج مع التتبيلة في كيس محكم الإغلاق، وبعدين بنحط الكيس في الثلاجة لمدة ليلة كاملة، لأن كلما ظلت قطع الدجاج في التتبيلة فترة طويلة كلما كان الطعم أقوى والنكهة قوية للبروستد.
وفي اليوم الثاني بنخرج قطع الدجاج من الثلاجة وبعدين بنحطها على المصفاة حتى تنشال التتبيلة الزائدة، لأن قطع الدجاج لو ظل فيها سوائل كثيرة بيصير لا سمح الله فرقعات في الزيت. لذلك مهم تصفية الدجاج من سوائل التتبيلة حتى ما تحصل فرقعات. وعلى بال ما تتصفى قطع الدجاج هنا بقلي شوية بطاطس بقدمه مع البروستد. وبعدين بننتقل لتجهيز تغطية الدجاج. الطبقة المقرمشة بطعم مميز ونكهة مميزة. كمية الدقيق المستخدمة لحبة دجاج ونصف. إذا بتسووا دجاجة واحدة حطوا 3 أكواب فقط. هنا أنا حطيت 4 أكواب دقيق أبيض و3 ملعق كبيرة نشا وملعقة صغيرة ثوم بودرة وملعقة صغيرة شطة حارة وملعقة صغيرة ملح وملعقة صغيرة بيكنج باودر وملعقة صغيرة كربونات الصوديوم. بنخلط تمام المكونات الجافة وبعدين بنحط قطع الدجاج. بنقلب قطع الدجاج في الدقيق من تحت لفوق حتى تتغلف قطع الدجاج بالدقيق بالكامل. طبعا مرحلة التقليب في الدقيق بنسويها دبل حتى نحصل على طبقة مقرمشة، لأن إذا سوينا طبقة واحدة ما بيكون البروستد مقرمش. مجرد ما نخرج البروستد من الزيت شوية وبيطرى، لذلك بندبل مرحلة التقليب. وكيف بنسوي الدبل؟ ركزوا معي بالخطوات يلي بشرحها حالياً. وبعد ما حطيت قطع الدجاج في الدقيق وغلفتها تمام بالتقليب لأول مرة، بننتقل لتجهيز الماء يلي بنغمس فيه قطع الدجاج. وعلى ماء بارد جدا بنحط ملعقة صغيرة شطة حارة ونصف ملعقة صغيرة ملح وملعقة صغيرة ثوم بودرة. طبعا إضافة البهارات في الدقيق والماء حتى تكون معي النكهة قوية والطعم أقوى. وبنحط أيضا على الماء البارد مكعبات ثلج حتى نحافظ على برودة الماء. وبعدين بنخلط تمام وبنشيل قطع الدجاج من الدقيق وبنغمسها بالماء البارد للمرة الأولى. وبعد ما بللنا قطع الدجاج بالماء بنحطها في الدقيق للمرة الثانية وبنقلب قطع الدجاج في الدقيق من تحت لفوق حتى تتغلف بالكامل. وبعدين بننفض قطع الدجاج من الدقيق وبعدين بنغمسهم في الماء البارد للمرة الثانية. وبعد ما خلصنا تغميسهم في الماء البارد بنحطهم في الدقيق للمرة الأخيرة وبنقلبهم تقليب تمام من تحت لفوق حتى يتغلفوا بالدقيق بالكامل. وبعدين بنشيل كل قطعة دجاج وبننفضها تمام من الدقيق وبنحطها في الزيت الساخن وكذا حتى نخلص كل قطعة دجاج. ودي الخطوات يلي سويناها نسميها دبل، لأنه ندبل خطوات التقليب في الدقيق عشان نحصل على طبقة مقرمشة تدوم معانا أطول وقت. حطيت قطع الدجاج في زيت ساخن سخونة وسط، مهم جدا لأنه لو حطينا قطع الدجاج في الزيت البارد أو بداية سخونة بتتشرب قطع الدجاج الزيت، وإذا حار بزيادة بتتحمر قطع الدجاج قبل ما تستوي من الداخل. لذلك مهم جدا تكون درجة حرارة الزيت وسط ما تتجاوز 170 درجة مئوية. بنخلي قطع الدجاج في الزيت على درجة حرارة وسط لمدة ربع ساعة حتى تستوي قطع الدجاج بشكل كامل، والأفضل نحط ساعة توقيت حتى نلتزم بالوقت. وبعد ما استوى البروستد ما شاء الله الرائحة كأنكم بأشهر مطاعم البروستد وألذ كمان. جربوا الطريقة
متأكدة مرة بتحبوها. طبعا بعد ما تستوي قطع البروستد بنشيلهم من الزيت وبنحطهم على مصباح شبك حتى تتصفى قطع البروستد من الزيت. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة. في أمان الله.